السلام عليكم، ان شاء الله راكم بيان. مرحبا بكم. ضرب روحكم اللي فاتح هذا لي موديل دوري لوكس لي سيرفيساتي تو. كاين هذه البونبونيير الكبيره دايره 155 155 الف. كاين هذه المويان دايره 125 واش بلاصه كاع 125 هذه المويان. كاين الصغيره 85000 ها هي. كاين كذلك هذا الموديل دايره 100000 ارجونتري 100000. كاين هكا 180000 لي دو بياس 180000 هكا وهكا. هذه 145 كبيره. كاين هذا الموديل 495000 فيه 4 بياس. المرش هذا تاع المزنه تاع المزهر، بورت سيرفيت، بورت كوي سكر وبورت كوير. 495000 ثلاثه. هذا 355 ثلاثه 355. هذا الموديل لو بري تاعو 355. كونفيتور معجون مكسرات تو موديل شابين يكون كاسي. فيه الارجون وفيه الدوري 355 موديل سامبل. مرحبا. كاين كذلك هذو لي بونبونيير لو بري تاعها ديكوراسيون سور لا طابل سال مونجي لي طابلي تو ميم ديكوراسيون ديال 495 495000. هذا الموديل هذا 455. هذا الموديل 455000. هذا الموديل ها هو. كاين كذلك هذا الموديل جاي شويه كبير لو بري تاعو داير 400. هذا ديال 495000 بالدوري 495. ها هو 495. كاين هذا الموديل ديال 495000 كذلك تاع لي بونبون شوكولا هكا تاع ديكوراسيون بونبونيير. كاين كذلك هذه لاسيت باقي لي ديرني دايره 135. عليكم السلام. كاين هذا 475000 ديال لارجونتري 475. ها هي الارجون 475000. كاين كذلك هذا لو موديل لو بري تاعو 475000. 475 475. ها هو شباب سامبل. كاين هكا في لارجونتري ديال 475 ارجون. كاين كذلك هذا لو موديل لو بري تاعو 495. ها هو. كاينه هذه دايره 610000 610000 تاع تاعتيتو. كاين هكا دايره 215 متوسطه لا موين 215000 سامبل. كاين سيرفيساتي هذا ديال 925 بالبلاطو تاعو. هذا 745 بالبلاطو. هذا ديال 405000 بقراج وحده. كاين هذا 12 1,200,000 كومبلي. كاين هذا 575 بالبلاطو تاعو كومبلي 575 موديل سامبل شباب. كاين كذلك عندكم لو شوا توجور ديسپونيبل. هذا بالدوري ها هو الموديل ما شاء الله 845. حاجه تحفه الله يبارك. فيه الارجون تاعو ديال 795. ها هو. كاين هذا 510000 510000 هذا الموديل. كاين هذا الارجونتي تاعو ديال واحد 480 الارجونتي تاعو. كاين هذا الموديل ديال 665 665 بالدوري. ها هو الموديل. الارجون تاعو يكون واحد 580 ولا لو بري تاعو توجور اللي ناقص عليه. كاين هذا ديال 520000 هذا الموديل. كاين هذا تاع 770 770. هذا 770. هذا 320 وهذا 310. كاين هذا لو موديل هكا تاع كوفي نوار. ما هو ديال 485 485 هكا 610 610000. هذا نذكركم بهم 135 وليهم زيد يشوفوا 135. كاين هذا الموديل ديال 680 680000 680 بالبلاطو تاعو. موديل سامبل توجور كاع كيما لي موديل دي سامبل. ها هو الجمعة السكرية تاعو. كذلك كاين هكا 760 760. كاين في الدوري تاعو 795. كاين هذا الموديل بليزاسيات تاعو ديال 730000. هذا 540. كاين هذا 510000. هذا ليفر وحدهم دايرين 350 6 بطباصاهم باقي توالى. وهذا 405 والبلاطو 400 268 268 هكا كبير. كاين هذا 745. ها هو دوري كمل بقى غير الارجون. هادو سي بون نسخهم لي بري تاعهم. كاين هذا السيرفيس داير 438 والبلاطو داير 248. مرحبا بكم. كاين هذا الموديل كذلك تاع 770 فيه الدوري فيه الارجونتري. كاين هكا هادو لي موديل ها منا هكا 660 موديل شباب. هكا 510000 هكا 680 هذا الموديل هكا 680. كاين هذا كذلك موديل سامبل اللي وريتكم ديجا تاع البلاطو تاع 600. هذا 400 لتر هكا داير 5 لو بري تاعو 485 ضغط تركي. كيما راكم تشوفوا لو نوفال اريفاج تاعنا وريناه لكم مي لو بري ما لونسينا لكمش. ضرب باذن الله نلونسو لكم لي بري تاعهم. بسم الله نبداو لكم بهذا لو موديل.
تاع لي كاطو تاع لي فروي صوالح معسلين هكا سورتو لي فروي يجي شباب بزاف سور لا طابل داير 1100 110000. ها هو الموديل وري لهم زريخه هكا وري لهم موديل سامبل شباب ميم لو بري تاعو سامبل 1100 110000. كذلك كاين هذا لي موديل تاع صالات فروي تاع لا كريم تاع فلون تيراميسو تو ديسير كومبليتمون داير 105000 لي سي بياس 105 6 يجوا في لابواط. هاي لابواط تاعهم هما تشوفوا فيهم فوالا 105000. مرحبا بكم. كذلك كاين هذو لي موديل هكا تاع كونفيتور تاع معجون تاع المكسرات صوالح صغاريتو جايين سامبل جاي منها مات. لي بري تاعهم 105000 سي بياس 105000 سي بياس موديل شباب وسامبل. هاي لابواط تاعهم 105 موديل توب. مرحبا بكم. سوا عندكم لي سوا فيه لي كولور فيه في الدوري بالنوار. سلام مدام لاباس الحمد لله. كاين هكا الارجون بالنوار كاين هكا بالدوري كاين هذا لو موديل كذلك فوالا جايين سامبل دايرين 105 سي بياس. كاين هذا الديزاين كذلك ديسان شباب. مرحبا بكم سامبل 105000 لو ميم بري. عندنا هذا الموديل دخلنا ثاني شباب تجي 6 واحد كبير كنقولوا ديسير هكا ما نديرو فيه هكا مسمن في بغرير كيما طلع لكم تحطوا لا كونتيتي هنا وتسيبارو في الصغار كيما هكا. ميم صراحه تاع الديسير لي كاطو ويتو جاي شباب كاطو دايرين 175000 سي بياس فيه لي كولور. هاي لابواط تاعو. مرحبا بكم. دخلنا هذا ديال 182 3 بياس. ها هو لو موديل موديل شباب. كذلك راها كاينه هذه فورت كاطو تاع 2 ايطاج سامبل مطبوعه شابه. لو بي تاعها 158 158000 158. كاين هذا لو موديل داير 260 فيه 6 اسيات صغار وواحد كبير. ميتين وستين ألف. مرحبا بكم. ها هو ديسير لي كاطو ميم باتيسري تو 260. سلام شيخ لاباس. كاين هذا كذلك هذه لا كولير 260 توجور فيه واحد كبير وستة صغار. كذلك لي بري تاع هذه لا كام الروز كما كنتوش بزاف سقساوني عليها. لا سوبيير هذه دايره 420000 تجي في لابواط تاعها كاشتي 420000. هذا لو موديل. كاين كذلك سيرفيس هكا تاع كوفي. هذا لو موديل كاع لي ما غاديش نجيب هذا اللي عندي. كاين هذا الموديل هكا هذا السيرفيس تاع قهوه جاي شباب لو بري تاعو 490000. ها هو لو موديل. كذلك كاين هذا جاي كومبلي بالبريق تاعو بالسكريات تاع حليب تاع قهوه حليب قهوه كحله. اسلي ما تنسيش باغي يطير ولا يونس. كاين هذا الموديل كذلك هكا كلهم زريخه ديال 578 الف متر بواط حوس عليهم 578 سيرفيس كومبلي. كاين هذه بورت ايبيس. ها هو الموديل ديال 368 368 جايه سامبل تجي كوفري توجور في لابواط كاع في لابواط. كاين هذا لو موديل لا سوبيير لو بري ميم بري كيف 420 جورج بابيون. مرحبا بكم 420000. كاين سيرفيس هكا تاع تي هذا لو موديل سامبل كذلك وشباب لو بري تاعو 398 398. ها هو كذلك واش كاين لا سويت قلنا سي بون. كاين هادو هكا دي فورت كاطو تاع صوالح معسلين تاع الديسير هكا حاجه خفيفه دايره 52000 52000 سامبل 52000. لي سيرفيس لي سيرفيس تاع لا سوب تاع ماكليتو. كاين هذا الموديل ديال 600000 600000 600000 فيه 26 بياسه 26 قطعه. ديجا راه درنا لكم في لاطابل كيما صورناها لكم. مرحبا بكم. دخلونا كذلك دي كام كيما هكا اكزومبل. هذا الموديل سيرفيس كومبلي فيه كوفي اولي فيه كوفي نوار فيه البريق تاعو فيه صوصيير فيه كلشي اوفر ريكتونغل فيه ديال 1,50,000 سيرفيس كومبلي فيه 66 بياس 60 قطعه 1,50,000. مرحبا بكم. هادو مبقالناش منهم. كاين هذا الموديل 1,985. دخلنا كذلك هذه لا كام شابه بزاف. هذا الموديل دخلنا جديد سيرفيس فيه 26 بياسه ديال 545,000 فيه 6 لي بول 6 لي كيلو صغار لحم محلول وحميس
6 لي كروز تاع جواز تشكشوكه هكا كما قلت شطيطها، و6 تاع لاصالات. كذلك دخلنا ويجي معاه هكا واحد اوفال كبير وواحد اوفال صغير. صافي سيرفيس كومبلي كيما راه 545,000. كاين هذا الموديل هكا كيما هادو وحدهم دايرين 28، هذا الديسان 28,000، وكاين البلا تاعهم 25. الكرو هذا 25، البلا صغير 25، هادو 28. وكاين هكا لا سوبيير دايره لو بري تاعها 135، مطبوعه شابه هي 135. وكاين تاعو هذا كبير يستعمل كلش داير 42 موديل مطبوع ما شاء الله 42,000. مرحبا بكم. هذه لا غام سي بون عطيتكم لي بري تاعها 12,000 ومن بعد 12,000 والكبير داير 13,000 هذا 15,000. مرحبا. كذلك راه كاين دي سيرفيس كيما هكا تشوفوا فيهم دي موديل بزاف، سيرتو هذا الموديل تاع 600,000 وريتوكم ديجا. كاينه اون سوبيير كومبلي كيما هكا 370,000. هيا 370 سوبيير بغرافاتها هاي بريزونطيا 370 موديل شباب. كذلك كاين هذا الموديل 360,000، هذا 282 245. هذا يتباعوا بلا بياس 25,000. لي بلافور كما راكم تشوفوا كاين تاع 60,000 65، كاين تاع 40,000. عندكم لو شوا توجور راه ديسپونيبل لي موديل على حساب البري تاع كل شخص على حساب المجهود تاعو. هذا لو بوطمون جيبقاو غير في الريكتانغل والكاري رون كملوا بقاو غير حبات ولا. لي بلافور 25,000 هاكا انديفيديال سوا تاع الكيك سوا تاع المسكوتو تاع كراتايتو دي موديل ميتي. لي بري الاوفر عندنا هكا وحده 40,000. كاين الكبير تاعو 48 جاي غامق شويه يلفت نقولوا حاجه فيها لاصوت. كاين هكا 42. كاين هذا الكروز داير 25 كروز. كاين كروز 25 البلاص هذا كروز صغير 20,000. هذا الموديل 40 صغير 30,000. صافي لو شوا راه عندكم لي موديل راهم فاريي. كاين هذا الموديل هكا لي بول دخلونا تاع 12,000. كاين هكا 15,000 هكا 15,000. كاين هكا 17,000 ريكتانغل صغير. الموين 25 الكبير 30. كاين لي مينار راه عندكم لو شوا بزاف. الى هنا نقول لكم السلام عليكم. وكاين هكا دي مارميل هكا ايطاليا كما راكم تشوفوا فخار ايطالي تاع طيات يستعملوهم ما شاء الله دي موديل. هذا السيرفيس كومبلي نذكركم باقي في الله دو غام تولا مابقاش فيه ديال 625 كومبلي. هذا 558 غام كومبلي كما راكم تشوفوا سيرفيس كومبلي. هنا نقول لكم السلام عليكم تصبحوا بخير الى فيديو اخر.